علي كولو، اسمع، انت مسوي اشي الكرد يمكن ما بيفهموا، لان شعبنا بسيط. انت بتوثق جغرافيا. انت بتوثق جغرافيا في لما تعمل هيك وتروح على ناس يتكلموا الكردية من هالقرى وكذا واسماء وكذا، انت بتعمل عمل خطير حقيقة يعني. ولازم يتوثق هذا الاشي، لانه بكره صار ما صار، هاي راح تكون وثائق. لأن انا استغرب لحد الان قناتك باقية يا زلمة. عم يهاجموني هدول كتير، لهيك تعرضت لهالامر. بس انا شو عملت؟ انا شو عملت ماموستا؟ صرت عم انشر فيسبوك، تيك توك، تويتر، انستغرام، ايه هدول غيرهم، ويوتيوب قناة تانية. ليش؟ لأنه إذا سكروا قناتي، سكروا قناتي، الفيديوهات تكون منتشرة بكل مكان. واللي بده خاصة الكردي، غير الكردي أنا ما بيهمني حدا للأمانة. لا تزعلوا شباب، أقصد يعني بما أنه عم اشتغل لصالح قضيتي، فلا الانستغرام عندي موثق، لا تويتر عندي موثق، لا اليوتيوب عندي موثق، لا الفيسبوك عندي موثق، مشان ما حدا يقول الامور المادية وغيره مو موثقين. روحوا شوفوا، لا موثقين ولا شيء، هيك عم انشرها. يعني اي حدا في ياخذ الفيديوهات وينشرها عنده كمان، انشروها انشروها. ليش؟ مشان ما تضيع. اذا راحت منصة في منصة ثانية، هذا هو القصد.